الحمد لله الذي بين لنا طرق العبادة وأمرنا أن نعبده بالطهارة والنظافة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجينا من عذاب يوم القيامة. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، خاتم النبوة والرسالة، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الآمنين يوم المخافة. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا آتيتم الغائط فلا تستقبلوا القبلة ولا تستدبروها. وقال عليه الصلاة والسلام حين مر بقبرين أنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير، أما أحدهما فكان لا يستتر من البول لا يستنزه، وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة. وقال عليه الصلاة والسلام: الطهور شطر الإيمان. وقال عليه الصلاة والسلام: من ترك موضع شعرة من جنابة لم يغسل بها فعل به كذا وكذا من النار. وقال عليه الصلاة والسلام: مفتاح الجنة الصلاة ومصباح الصلاة الطهور. وقال عليه الصلاة والسلام: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. وفقنا الله جميعا القدرة على الطهارة، آمين.